C'est un jeune Algérien. Pour moi, je suis très content. هذه فرحت بزاف اللي يديروا حوار مفتوح مع avec un jeune Algérien. وحنايا هاد الناس هادو ما يمثلوا الا انفسهم كلها، وراه يمثل روحه في هذا الحوار. حنايا هذا شكيب خليل حنا ما نعرفوش. ما يجيش انا. ما احنا ما نعرفوش، ما بالك نشوفها قدامي هكا مش وتقدروا شفتوه déjà هنا؟ Jamais، jamais ما نعرفهمش حنايا. ولات حنايا c'est pour ça كي ريحنا قلت لك قصدنا هذه الكلمة تاع حنا خيام وحنا ليه. لا لا، ماشي انتوما، سمحوا لي سمحوا لي، ماشي انتوما. حنا انسان ها لا، اشخاص. هما انتم دايرين بيك الناس. لا لا، الحمد لله، ما شاء الله، لا لا، يعطيهم الصحة. لا والله ça fait plaisir. مرحبا بك. حنا ماشي الناس اللي رانا زعفانين، بصح هما في هذه الدنيا وكلها ويمثل روحه، اللي يخون الله يسهل عليه بينها وبين ربي، واللي عاش. والعدالة ثاني، كاين العدالة الجزائرية، على بالك. ماشي انا اللي نعدل. لا صح. ماشي انت اللي تعدل رشيد. لا. كاين ناس مسؤولين على راسهم. على بالك باللي الوزير الاول الجزائري بدوي يحيى دار واحد التقرير رسمي في 2007 وقال باللي داود القدور سرق 10000 مليار سنتيم، يعني حاجة خشينه، يعني ضرنا كاع كمواطنين جزائريين. بصح نعاودها، ما عندي حتى مشكل مع السكان حنايا، ولا نحترموهم كاع، نحترموا 40 مليون جزائري في 48 ولاية. تفضل. غلطتهم كي ريح عند البلاكا. Oui. قلت لهم بلي voilà حنايا ولاد حنايا، c'est pour ça الناس فهمتها. ماشي ولاد حنايا، قلت لك درتها في فيديو، قلت لهم باللي كاين قدو شكيب خليل عمر حبش ولاد حنايا، ماشي السكان حنايا، ماشي كيف كيف، يعني كان فرق بين ثلاثة تاع الناس مع الشعب كامل تاع المدينة. Voilà، على هذا الشيء بغيت تجي هنا في الوسط القهوة تشوف، تقدر تدور تشوف. Voilà، ما شاء الله، y a du respect، احترام، ويعطيهم الصحة، سلموا عليهم كاع. Voilà، فوت هذه الرسالة. Ça va بخير bien، الحمد لله، ça fait plaisir والله، يعطيكم الصحة. Voilà، راكم تشوفوا les Algériens، ما شاء الله. Merci beaucoup، بارك الله فيكم، صحيتو. Voilà، هنايا عندنا بزاف les jeunes، les jeunes كاين، الطاقة الشبابية كاين. ما شاء الله. تقريبا كاع قاعدين sport اللي قاعدين كلها وين قاعدين. الحمد لله، parce que الشبيبة هما المستقبل تاعنا. ان شاء الله، الشبيبة خصهم يتهلاو فينا اللي فوقنا، ماشي حنايا. يعطيك الصحة. الشبابية شبابية. يعطيك الصحة، شوف، بارك الله فيك خويا، وان شاء الله تلاقوا تحت الخير. Voilà، ويعطيك الصحة، merci beaucoup، ان شاء الله. لا لا لا، سمحوا لي بركة، يعطيك الصحة. اي وقت. صحيتو. حفظك مسيو. شكرا، بارك الله فيكم.